راكم تشوفوا سهله مهله، روطوار كيما هذا القحط يهضر معاكم. ما واش درنا حنايا؟ راسيناه راني ليمون بين شجره وشجره 5 مترات كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم سهله مهله. بربي ان شاء الله العشيه يبدا يخضر. سهله مهله. جاي نصدروها باذن الله كامل. تبعونا برك. التغيير حنا اللي نديروه. شوف كي تلقاو رصيف فيه ممر راجلين، اطراسي، الاستقامه، العمق ديال 60، ديال الشجره المناسبه للمدينه تاعك، ودير فرد نوع خضر باذن الله. خضره باذن الله.